It's okay، خلص خلصت اخر نهار تصوير. ما برتاح هون. نام مزبوط. نامي، انا رح نزل. صار فينا انطلق على الصيفية هلا. أكيد زعلانة، رح اشتاق لهم كلهم، مبسوطة أكيد إنه بعد كل هالتعب كان في نجاح كتير كبير، الحمد لله.